السلام عليكم. اليوم الأحد 5/4. إحنا اتفقنا يكون في عنا كويز بالمادة اللي مضت. السؤال الأول بيقول which antibiotic gives faster effect bactericidal ولا bacteriostatic. السؤال الثاني بيقول the duration of therapy is to discontinue the drug in the same day the patient has become febrile. بنفس اليوم اللي بيكون البني آدم بتروح عنه الحرارة منوقف الدواء. صح هذا الحكي ولا غلط؟ The chemical structure of penicillins is very close to beta amino benzoic acid اللي هو بابا. صح ولا غلط؟ all فراغ have beta lactam ring. السلفونامايدز ولا البنسلينز ولا الميرزا ولا البكتيريا. زي ما اتفقنا انت بتحط اجاباتك على ورقة، والمحاضرة الجاي الثلاثة أول المحاضرة نعطيكم الإجابات الصحيحة، بتشيك على إجاباتك قديش بتجيب، وين الغلط في دراستك عشان تعرف. طيب نشوف اليوم رح نبلش بالسيفالوسبورينز، وزي ما شايفين حاطه لكم حرف الاس بالاحمر، هم مجموعه، فانتوا ضيفوا حرف اس على للمجموعه. موجود عندنا عنوان الوحده او عنوان الدرس صفحه 32. زي ما اتفقنا كيف البنسلينات مجموعه، السيفالوسبورينات مجموعه. هلا الكيميكال ستراكشر تبع السيفالوسبورينات، طبعا زي ما اتفقنا ما حدا بقول لك احفظ الكيميكال ستراكشر، بس بدنا ننتبه على نقاط معينة بالشكل. هلا شايفين البيتا لاكتام رينج اللي هو الشكل الرباعي اللي فيه نيتروجين أسيد بالبوند او، هاي البيتا لاكتام رينج اللي موجودة في السيفالوسبورينات. وعلى المجموعات الجانبية اللي موجودة على الحلقة في عنا R1 و R2. طبعا البنسلينات إذا بتتذكروا كان جنب البيتا لاكتام رينج كان في حلقة خماسية، لكن هنا في السيفالوسبورينات الحلقة سداسية. طيب شو حاطين لنا معلومات عن السيفالوسبورينات؟ بيقولوا الكور structure of classical cephalosporin different cephalosporin is get different R1 and R2. شو ما غيرنا بالR1 والR2 بيختلف السيفالوسبورين الناتج وبتختلف خصائصه. They have a wide spectrum of antibacterial activity, although there are differences in the respect between older and newer cephalosporin. بشكل عام هم وايد سبيكترم، لكن في فروقات ما بين السيفالوسبورينات القديمة والسيفالوسبورينات الجديدة. A group of antibiotic that is structurally related to penicillin. زي ما قلنا البنسلينات فيها بيتا لاكتام والسيفالوسبورينات فيها بيتا لاكتام. البنسلينات الحلقة اللي جنب البيتا لاكتام خماسية، لكن السيفالوسبورينات الحلقة اللي جنب البيتا لاكتام سداسية. طيب the first introduced in 1948. أول سيفالوسبورين أنتجوه كان سنة 48. السورس from fungi اسمه سيفالوسبورم أكريمونيوم. تمام، هذا اسم الفطر اللي طلعوا منه السيفالوسبورينات. طيب نشوف خصائصهم. الميكانيزم اوف اكشن cephalosporins are bactericidal. هلا صفى عنا المركبات السلفة كانت بكتيريوستاتيك، إلا إذا دمجت معها ترايميثوبرين كانت بتصير بكتيريوسايدال. البنسلينات كانت بكتيريوسايدال، وهي السيفالوسبورينات بكتيريوسايدال and have the same mode of action as beta-lactam antibiotics such as penicillins. والبنسلينات كيف كانت بيشتغلوا؟ كانوا بيرتبطوا في بروتين على السيل وول اسمه بنسلين بايندينج بروتين، فبيخربوا تصنيع أو اتصال ببتيدوغلايكان لاير. طيب السيفالوسبورينات هذول كيف يشتغلوا؟ سيفالوسبورين disrupt the synthesis of peptidoglycan layer of bacterial cell wall. برضه بنفس الطريقة بيخربوا الاتصال أو ترتيب البيبتيدوغلايكان لاير، فبيخرب السيل وول. أي شيء بشكل عام، أي شيء بيأثر على السيل وول بيكون بكتيريوسايدل. تمام؟ طيب نشوف البكتيريا الريزيستنس تبعها
كيف البكتيريا بتطور مقاومة للسيفالوسبورينات. Bacterial resistance of cephalosporin by produce enzyme beta lactamase. تمام، كيف كانت البكتيريا تطلع للبنسلينات بيتا لاكتاميز، بنفس الطريقة بتطلع للسيفالوسبورينات بيتا لاكتاميز that are cause degradation to the drug but are less susceptible to beta lactamase أو اللي هو البنسلينيزز that degrade penicillin. ماشي الحال، يعني هم بيتأثروا بالبيتا لاكتاميز لكن هم أقل تأثرا من البنسلينات. يعني البنسلينات إذا في بيتا لاكتاميز إنزايم بتخرب بسرعة، لكن السيفالوسبورينات إذا في بيتا لاكتاميز في منها بيخرب وفي منها ما بيخرب. طيب but they may be cross resistance between penicillin and cephalosporin. إيش يعني cross resistance؟ يعني إذا الميكروب بشكل عام، إذا الميكروب مقاوم للبنسلين قد يكون مقاوم للسيفالوسبورين، يعني بتصير الاحتمالية عالية. طيب نشوف الميديكال يوز لإيش بنستخدمهم. السيفالوسبورين are indicated for prophylaxis احتياطاً أو كوقاية and treatment of infections caused by bacteria susceptible to this particular form of antibiotic. ماشي الحال، للعلاج أو للوقاية من الميكروبات اللي بتسبب مشاكل. بشكل عام ال first generation cephalosporin and successive generations have increased activity against gram negative. يعني في عنا 4 أجيال من السيفالوسبورينات وبيقولوا في جيل خامس جديد. لما بتمشي من الجيل الأول للجيل الرابع الأكتيفيتي ضد الجرام نيجاتيف بتزيد. ماشي. نشوف الادفيرس افكت. mild stomach cramps upset nausea vomiting diarrhea. قلنا هدول مش مشكلة كبيرة، خدهم بعد الأكل بخف موضوع النوزيا والفوميتنج. إذا أعطيت الإبرة IM بصير عنا pain and inflammation at injection site. وطبعا الإبر تبعت السيفالوسبورينات مؤلمة لأنه المادة الكيميائية بحد ذاتها بتعمل irritation، فمرات كتير بتلاقيهم زي إبر الروسوفين ما بيحلوها بمي، بيحلوها بليدوكايين مشان يخففوا الألم في منطقة الإبرة. طيب ممكن إذا أعطينا الإبرة IV بتعمل ثرومبوفليبايتس اللي هو ألم والتهاب في منطقة إعطاء الحقنة. طبعا عشان نخفف ال IV ثرومبوفليبايتس بيعطوا الإبرة as يعني يا infusion يا slow IV injection. ممكن بالسايد إفكت oral and vaginal candidiasis وسوبر infection، حكينا عن هذا الحكي قبل هيك. طيب allergy، في حساسية. the commonly figure of 10% of patient allergic to penicillin بصير عندهم إيش؟ cross activity with cephalosporin. يعني كيف؟ يعني 10% من الناس عندهم حساسية سيفالوسبورينات؟ لا، مش إحنا قلنا حساسية البنسلينات عند 1 ل5% من الناس عندهم حساسية بنسلينات. هدول 1 ل5%، 10% منهم من 5% عندهم حساسية للسيفالوسبورينات. يعني اللي عنده حساسية من البنسلينات قد يكون عنده حساسية برضو من السيفالوسبورينات. نكمل الجملة شو بيقول. Hence it was contraindicated in patient with a history allergic reaction to penicillin. إذا البني آدم عنده تاريخ حساسية من البنسلينات يفضل إنك ما تعطيه سيفالوسبورينات. طب ماشي، نيجي للكلاسيفيكيشن اوف سيفالوسبورينز. اوكي، هلا بشكل عام يفترض انه انت لما بتاخد اجيال السيفالوسبورينات ما تحفظ هذا للجيل الاول، هذا للجيل الثاني، هذا للجيل الثالث. تعرف المفروض تاخد كل مضاد حيوي كل واحد من السيفالوسبورينات وتعرف شو خصائصه، شو السبيكترم اوف اكتيفيتي. لكن احنا لاغراض الشامل إذا بده يجيب لك سيفالوسبورين بقول لك هذا من أنو جيل. أول سؤال بسألك إياه، هذا السيفالوسبورين من أنو جيل؟ أوكي، فإحنا عشان إحنا عنا امتحان شامل
لازم نعرف تصنيف السيفالوسبورينات. تمام، لازم نعرف كل دواء لأنه جيل تابع. طيب the cephalosporin nucleus اللي هو حسب الستركتشر الكيميائي اللي شفناه قبل شوي can be modified to gain different properties. بتغير ال R1 بتغير ال R2 بيطلع لك خصائص جديدة. Cephalosporins are sometimes grouped into generation by their antimicrobial properties. بناء على خصائصهم بيصنفوهم قلنا لأجيال. Each newer generation of cephalosporin has significantly greater gram negative. كل ما مشينا من الجيل الأول للرابع بيزيد الجرام negative activity than the preceding generation، أكتر من اللي قبله. تمام. In most cases with decreased activity against gram positive organism. طبعا إشي على حساب إشي، بيزيد الجرام نيجاتيف اكتيفيتي بتقل الاكتيفيتي ضد الجرام بوزيتيف بكتيريا. نيجي نشوف الفيرست جنريشن سيفالوسبورين. طبعا علشان تحفظهم بسهولة لازم تكون متدرب في صيدلية واربط الاسم التجاري مع الاسم العلمي، تتذكر والله انت لإيش كنت تصرف هدولي المضادات الحيوية، ليش كنت أو قديش سعره مثلا، كان على الرف بنصرف كتير ولا عليه غبرة متلتلة، ماشي الحال. فهذا الإشي بيعطيك انطباع، اربط الاسم العلمي بالتجاري. وأنا هنا يعني حاولت أساعدكم شوية، حطيت لكم كل جنريشن بلون، لونت لكم بيها بلون. خلينا نشوف الجيل الأولاني الفيرست جنريشن سيفالوسبورين، هذا لون أحمر. are active predominantly against gram positive bacteria. الجيل الأولي كان شغال على gram positive with little against gram negative. لإيش بيستخدمون الملاحظة الثانية؟ for treating staphylococcal and streptococcal infection. أنت ضمنيا لازم تكون عارف إنه هدولي إيش gram positive bacteria من المحاضرة الثانية اللي أخذناها اللي بتحكي لنا عن أنواع البكتيريا. and therefore for mild infections not for serious illness. تمام، للالتهابات البسيطة. طيب زي إيش يعني؟ used for treating UTI. تمام، لالتهابات البولية. respiratory infection و surgical prophylaxis. كيف يعني surgical prophylaxis؟ يعني اللي بده يروح يعمل عملية، العملية فيها فتح جلد، في احتمالية التهابات، فبيعطوا first generation cephalosporin. هو لسه ما صار عنده التهاب، بس بنعطيه المضاد الحيوي، بنعطيه حبوب قبل العملية ب3 أيام وبنكمله بعديها كمان يومين 3، أو بيعطوه إياه IV. أوكي، إذا كنا بدنا نستخدم first generation بنعطيه قبل العملية ب3 أيام وهو بكمله. طيب active orally، منيح هذا الإشي ولا مش منيح؟ كويس. will absorbed from the gut. طيب excreted from urine، لحد هلا الأمور كويسة. distributed in the body but do not reach CSF. يبقى بينفع للمننجايتس؟ ما بزبط للمننجايتس. طيب نشوف زي إيش السيفالوسبورينات الفيرست جنريشن. أول واحد سيفادروكسيل، اسم تجاري ديوراسيف. الدوز من نص ل1 جرام مرتين باليوم باي أورال، بي أو يعني أورال. إذن أول واحد سيفادروكسيل اللي هو اسم تجاري ديوراسيف. طيب الثاني سيفالكسين باسم تجاري لكسين، وطبعا في له بدائل كتير بالسوق من 250 ل 1000 4 مرات في اليوم. في عنا السيفازولين اللي هو الكيفزول is the most commonly used first generation cephalosporin only parenteral. ماشي الحال، بيزبط IV or IM. طيب في عنا الدواء الرابع هو سيفرادين باسم تجاري فيلوسيف. الدوز 250 ل 500 مرتين باليوم. سيفالوريدين، وفي عنا سيفالوثين، وفي عنا سيفابيرين. اوكي، اذا هدولي الفيرست جنريشن سيفالوسبورين. ومش تروح تحفظ لي اول الاسم وتفلت الباقي، كلهم اولهم سيفا. ماشي الحال. اوكي، فبدك تكمل الاسم للاخر، حاول تربط الاسم العلمي مع التجاري بالجنريشن تبعه. اوكي، بتحب تلونهم على الكتاب برضو بصير. نيجي نشوف
السكند جنريشن سيفالوسبورين هدول إيش لونهم؟ يعني جاي نهدي شوية. أوكي. الإفكت the second generation cephalosporin have greater gram negative spectrum. تمام. الجيل الثاني إذا بلش يزيد الجرام نيجاتيف activity while retaining some activity against gram positive bacteria. لا زال يحتفظ بفعاليته ضد الجرام بوزيتيف activity. طيب they are also more resistant to beta lactamase enzyme. كويس. They are useful agents for treating upper and lower respiratory tract infection. ممتاز. إذا بينفعوا لالتهابات المجاري التنفسية العليا والدنيا، اللي بينفعوا للساينوسايتس اللي هو الجيوب، وللأوتايتس ميديا التهاب الأذن الوسطى. These agents are also active against E. coli, Klebsiella and Proteus. يفترض لما بتقرأ هدول الأسماء الإي كولاي، الكليبسيلا، البروتياس، تتذكر إنهم جرام نيجاتيف بكتيريا، وإنهم عادة بيعملوا مشاكل في اليو تي آي. أوكي. إذا كمل الجملة which makes them potential alternatives for treating UTI caused by these organisms. PK قصده الفارماكوكاينetics do not reach the CSF، لذلك ما بينفعوا للمننجايتس. يبقى صفى عنا الفيرست والسكند جنريشن ما بينفعوا في السحايا. some effective orally others parenterally. اوكي. بعضهم بيزبط orally بعضهم parenterally. زي ما اتفقنا كل ما بتمشي من الجيل الاول للجيل الرابع الجرام نيجاتيف اكتيفيتي بتزيد، الجرام بوزيتيف اكتيفيتي بتقل. بيكونوا اورال في الفيرست جنريشن، لما بتمشي باتجاه الفورث جنريشن بيصيروا انجكشنز. حتى سعر الدواء بيغلى كل ما بتمشي من الفيرست جنريشن للفورث جنريشن. اوكي. طيب السيفاكلور اسم تجاري سيكلور شغال اورالي. في عنا سيفوكزيتين not absorbed orally لذلك بينعطى injection. سيفوكزيتين with anaerobic activity يعني بينفع للبكتيريا اللاهوائية. البكتيريا اللاهوائية عادة تعمل مشاكل بالفم، تعمل مشاكل في الجهاز الهضمي. and although seldom used as a therapeutic agent it may be useful for prophylaxis of GI surgery. طيب الدواء الثالث اللي هو سيفاماندول، هذا active against beta lactamase producing bacteria. بيزبط IV و IM 1 ل 2 جرام كل 6 ساعات. في عنا سيفبروزيل باسم تجاري سيفزيل، هذا بينعطى اورالي. سيفيوروكزيم باسم تجاري زينات أو زينسيف أو سيفيتين active orally أو parenterally بينعطى IV أو IM. في عنا سيفبروزيل باسم تجاري سيفزيل، هذا orally. وفي عنا سيفميتازول ماشي الحال، هذا باسم تجاري سيفازون. آخر تنين ما قبلوش يتلونوا معي نهدي. أوكي بس هم نهدي. تمام. إذا هدولي السكند جنريشن سيفالوسبورين. بجوز أكتر شيء نحنا مشهور عنا اللي هو السيفاكلور والسيفيوروكزيم اللي هو الزينات. هدولي أكتر تنين مشهورين من هاي المجموعة أو متداولين. نيجي للثيرد جنريشن سيفالوسبورين. شو مالهم هدولي؟ have increased activity against gram-negative bacteria with reduced activity against gram-positive bacteria. قلنا إشي على حساب إشي. The third generation cephalosporin have broad spectrum activity and further increased activity against gram-negative organism. طيب لهم some activity against pseudomonas. قلنا السودوموناس جدا جدا مميزة، مش أي مضاد حيوي بيقدر يقتل السودوموناس، فهذا كتير advantage إنه third generation بظبطوا للسودوموناس إيروجينوزا. Most of the group is expensive. قلنا كل ما بتمشي من الجيل الأول للرابع بيزيد سعر الدواء. أوكي. هلأ نعطيكم شوية أسعار بتشوفوا كيف. beta lactamases stable making them effective against resistant bacteria. إذن حتى لو البكتيريا عندها بيتا لاكتاميز هادولي السيفالوسبورينات الجيل الثالث ما بيخربوا.
They are also able to penetrate the CNS. يبقى بينفعوا للمننجايتس، طبعا بينفعوا، لكن الفيرست والسكند ما كانوا بيزبطوا في المننجايتس. Almost all the group not absorbed orally and effective parenterally. معظم المجموعة هذه بتزبط بس عن طريق الحقن. Main uses of the third generation cephalosporin to treat severe infection when causative organism not known. ماشي، يعني إذا الدكتور ما بيقدر، يعني لسه ما عمل زراعة، تمام، فهو بيعطي third generation على الغماضي or other antibiotic contraindicated particularly useful in treating hospital acquired infection. كيف هاي hospital acquired infection؟ أو بقولوا لها nosocomial infection. يعني أنت بتفوت على المستشفى، لنفترض عدوى المستشفيات هاي، بتفوت على المستشفى فرضا بدك جبسن إجراك، تطلع معك التهاب رئوي. ليه؟ لأنه الناس اللي بيجوا على المستشفى أساسا مرضى، فالمستشفى بيئة خصبة للميكروبات إنها تنتقل من شخص لشخص. طب هم ليش ما بينظفوا ما بيعقموا؟ لا، بينظفوا وبيعقموا بأحسن مستشفيات الدنيا. في عنا الهوسبيتال acquired infection أو اللي هي عدوى المستشفيات. أوكي، طيب شو جاب سيرتها هون؟ بقولنا إنه الثيرد جنريشن سيفالوسبورين بيزبطوا للنوزوكوميال انفكشن أو اللي بيقولوا لها hospital acquired infection. طيب إذا useful against meningitis، إحنا شو عرفنا؟ قلنا من النقطة السادسة قلنا they penetrate CNS، بالتالي بينفعوا للمننجايتس. بينفعوا كمان للريزيستنت UTI إذا التهاب مجاري بولية، ومقاوم للمضادات الحيوية على الأغلب ما بيكون مقاوم للثيرد جنريشن سيفالوسبورين. These agents also have activity against gonorrhea، بيزبطوا للنيسيريا جونوريا اللي بتعمل التهاب اللي هو الجونوريا. تحديدا السفتازيديم has useful anti-pseudomonal infection. السفتازيديم اللي هو أنو واحد فيهم، السفتازيديم اللي هو من السفتازيديم هو أساسا من الثيرد جنريشن، بيزبط للسودوموناس انفكشن. زي مين كان بيزبط من السكند جنريشن؟ كان السفتازيديم كان بيزبط للسودوموناس انفكشن. فهدولي نخليهم في بالنا أساس إنهم لهم أنتي سودومونال activity. طيب الثيرد جنريشن سيفالوسبورينز هلا بده يعد لي اياهم. اول واحد اللي هو الموكزالاكتام، باسم تجاري موكزام، هذا اللي اسمه طالع شوي غريب. في عنا السيفيكزيم او باسم تجاري سوبراكس، كتير مشهور عنا وكتير بيزبط لالتهابات كتير، من 200 ل 400 ملغ twice daily can be given orally for respiratory أو UTI. في كمان السيفتيزوكزيم باسم تجاري سيفيزوكس، السيفترياكزون باسم تجاري روسفين. هلا عشان تقارن الأسعار، مثلا السيفالكسين الفيرست جنريشن الباكيت قديش حقه؟ الباكيت يعني حقه تقريبا 4 دنانير. اوكي، السيفترياكزون اللي هي إبرة الروسفين الأجنبي تقريبا 12 دينار الأردني، يعني بتوصل 8 دنانير. طيب انت عشان تاخد كورس انتيبيوتيك من الفيرست جنريشن ال4 دنانير بيغطوا فترة الأسبوع، لكن عشان تاخد نفس فترة العلاج من إبر الروسوفين قديش بدك إبرتين في اليوم، قول تقريبا 10 دنانير الإبرة، 10 في 2 20 دينار، 20 في 5 أيام، هاي طلعوا قديش عنا مبلغ وقدره، غير كشفية الدكتور، غير إذا بدك تعمل زراعة. فبالتالي كلفة العلاج بالفيرست جينيريشن أقل منها بالسكند، أقل منها بالثيرد، أقل بالفورث. كل ما مشينا من الفيرست للفورث بتزيد كلفة العلاج. طيب ليش بيستخدموا هذا السيفترياكزون؟ Uses have excellent activity against most strains of Streptococcus pneumonia.
تمام، اللي بيعملوا التهابات رئوية. ideal drug for meningitis برضه بيزبط للمننجايتس السحايا. برضه prophylaxis surgery and for serious infection. قديش الدوز تبعه؟ من 1 ل 2 جرام once daily، بنعطى once أو twice. long acting injection. أوكي، آخر واحد فيهم السيفوتاكزين أو باسم تجاري كيفلاكس، 1 ل 2 جرام في اليوم IV أو IM، بينعطى في الUTI والمننجايتس. هذا كان الثيرد جنريشن سيفالوسبورين. المجموعة الرابعة اللي هي الفورث جنريشن سيفالوسبورين، هدول لونهم بالأزرق. have true broad spectrum activity، بوزبطوا للبوزيتيف والنيجاتيف. A class of highly potent antibiotic that are among medicine's last defenses against several serious human infection. طبعا هلأ لما نشوف الأمثلة عليهم راح تشوف بجوز إنه عمرك ما شفت الفور جنريشن سيفالوسبورين، أو قليل، أو إذا وجد في الصيدلية بيكون علبة واحدة. ليه؟ لأنه بنخليهم last defense against serious human infection. تمام؟ مش والله واحد فلوز أنا بعطيه 4 generation سيفالوسبورين، لا، أنا ببلش بالأدوية اللي هي القديمة، على أساس والله لو الميكروب بده يطور مقاومة يكون في عندي إيش أدوية احتياطا أقدر أعطيها. أما إذا الميكروب طور مقاومة للفور جينيريشن سيفالوسبورين معناته بكون عندي مشكلة عويصة، ما بقدر أعطيه بعد هيك أي مضاد حيوي تاني. They also have greater resistance to beta lactamases. مين هم؟ يعني الأدوية هاي تبعت الفور جينيريشن بيقاوموا البيتا لاكتاميزز، يعني حتى لو الميكروب عنده بيتا لاكتاميز ما حيخربوا than the third generation. أوكي، يبقى الفورث جينيريشن بيزبطوا حتى لو البكتيريا عندها بيتا لاكتاميز انزيم. many can cross blood brain barrier، وبالتالي بيزبطوا في المننجايتس. they are so used against Pseudomonas aeruginosa. يبقى صفى عنا الثيرد جينيريشن بينفعوا للسودوموناس إيريجينوزا، والفورث جينيريشن وبعض السكند جينيريشن. الأمثلة على الفورث جينيريشن في عنا طبعا هم أظن الأمثلة هدول مش مبينين عندكم بالكتاب، فضروري ضروري تكتبوا لي إياهم. اللي هو سيفيبيم باسم تجاري ماكسي بيم، اكتبوا المثال على الفورث جينيريشن. في عنا مثالين، وفي عنا سيفيبيروم، هدول من الفورث جينيريشن سيفالوسبورين. طبعا قليل ما انت تشوفهم بالصيدليات. هلا في فيفث جينيريشن بس برضه مش متداول كتير. هلا مرات بعض الكتب بيكون في اختلاف طفيف ما بين الكتب، بيكون مثلا الدواء مصنف انه second generation بتلاقيه بكتب تانية مصنف third generation. او انت مثلا هلا درست دواء بالثيرد جنريشن، بعد فترة من الوقت نقول 5 سنين 10 سنين بتلاقيه تصنف مثلا second generation، بيكون صار في تغيرات مقاومة من البكتيريا فاضطروا ينقلوه على جنريشن تاني. مش معناته اللي انت درسته غلط، لا، صار في تغيرات في الدنيا في خصائص الميكروبات فاضطروا ينقلوا مضاد حيوي من جنريشن يحطوه لجنريشن تاني. طب أنا لما بدهم يمتحنوني بالشامل بدهم يمتحنوني على أنو اللي موجود بكتابنا واللي موجود في كتاب تاني. هم بامتحان الشامل حاطين لنا مرجع معين إحنا ماخدين المعلومات منه ومنلخص لك إياها، ماشي الحال. فأنت اللي بتحفظه لأغراض الشامل ممتاز، أوكي، نفس اللي موجود في كتابك احفظه لأغراض الشامل والله يعطيك العافية. بس أنا بقول لكم معلومة إنه خليها عندك في المستقبل. في المستقبل بعد 5 سنين 10 سنين لقيت إنه واحد من السيفالوسبورينات أنت حفظته third generation لقيتهم ناقلينه second generation، it's okay، ما تزعل وما تسب على اللي درسك. ليه؟ لأنه هو فعلا صار إشي خلاهم ينقلوا من مجموعة لمجموعة. طبعا هل هدول هم كل السيفالوسبورينات اللي موجودين في الدنيا؟ لا طبعا، إحنا بنعطيك أشهر إشي موجود في المجموعة علشان أنت تحفظه. أوكي؟
زي ما قلنا لازم أعرف كل جنريشن شو خصائصه وأفراد كل جنريشن أمثلة من المضادات الحيوية. أسهل إشي يجي يسألك بالامتحان يقول لك سيفالكسين أنو جنريشن، أوكي، سيفوتاكزيم أنو جنريشن، أوكي. طيب آخر رسمة مش كتير مهمة اللي إحنا حاطينها، حطيت لكم إياها هون في السلايد بس علشان تعرف إنها موجودة، بده يلخص لك السايد إفكت اللي موجودة للسيفالوسبورينات والفارماكوكاينetics تبعهم. مش كتير مهمة. أهم إشي بعيد وبأكد عليكم تحفظ الجينيريشنز، تحفظ التصنيف. أوكي، لهون بنكون خلصنا السيفالوسبورينات. ندرسوها منيح علشان المرة الجاي أول 10 دقايق بدنا ناخد مراجعة لكل المضادات الحيوية اللي أخذناها لحد هلأ. ويعطيكم العافية.